كما تدين تدان، هذا هو العنوان ديال هذه القصة الاخوان. جا خونا نزل من الطوموبيله، رمى السوارت لهاد خونا، يسحب له راه هو اللي كيركن الطوموبيلات، هو اللي كيستاسيوني الطوموبيلات هنا. قال له مالك شتك ما بغيتيش دير خدمتك ولا؟ انا راه عندي مقابله اليوم، انت ما كتعرفش، انت هاك ها دولار ديالك، يلا ستاسيوني الطوموبيله بلا ما تصدع لنا راسنا. هو يشد منه هاد البونديدرات، هذا نسميوه بونديدرات، شد من عنده ديك الدولار وقال له يلا فرحان دابا. المهم خونا هذه شركة كبيرة الاخوان، هاد خونا كيسحب ليه هاد مول الجاكيطات بونديدرات راه هو اللي كيستاسيوني الطوموبيل. المهم طلع خونا عنده لقاء مع المدير ديال الشركة، هو جاي غيتوظف هنا في هاد الشركة وكيوريه دا الخدمة ديالهم وكذا والامور. حتى شوية هاد المدير ديال الشركة كيقول له هذا هو المسؤول على يعني ال RH هنا، هذا هو ال RH ديال الشركة. اخونا تصدم، يسحب له راه هو اللي كيستاسيوني الطوموبيلات لتحت. غلط فيه الاخوان، غلط فيه. كما تدين تدان. واللي ما مابونيش يتابونا، واللي ما دايرش subscribe يتسبسكرايبا، واللي ما دايرش commentaire زوين بلا ما يدير commentaire زوين يدير commentaire خايب. المهم حنا هادشي ما كنربحو منه حتى لعبه. يلا الاخوان بارطاجوا المتابعة الاخوان. المهم قال له اسمح لي على هذا الموقف اللي درت معاك، يسحب لي انت اللي كتستاسيوني الطوموبيلات لتحت وهادي وهادي وهادي، معليش كذا. قال له ماشي مشكل، هاد بونديدرات هذا قلبو ابيض، وداك القلب الابيض ديال شي وحدين هو اللي كيخليهم يوليو تحت الصباط عند شي وحدين الاخوان. انا قلبك الا كان زيادة على اللزوم بيض راه يدير لك مشاكل، ما خصش قلبك يكون بيض بزاف، خصك تحاول تردو قهوي شي شوية، حيت كاين واحد النوع ديال الناس بحال هذا البشر هذا اللي هاد خونا هذا اللي شعرو صفر، شوف كيفاش حاقد عليه شوف. المهم جا اليوم الموالي، بداو خدامين في الشركة، قال له راه عجبتيني بالخدمة والخدمة ديالك مزيانه. المهم كيشكر فيه بونديدرات، كيشكر في هاد بوراس هذا نسميوه بوراس. قال له انت واش فايد لك خدمتي كذا هادي كذا؟ لا ديما جا خدام في الشركات وكذا، هو راه ما كيفهم حتى لعبات بوراس هذا. عطاه السوار ديال الطوموبيل، قال له انت يلا سير بحالك. مشى بحالو الاخوان، ومريضنا ما عنده باس. جا بغى يركب في الطوموبيل، هو يلقى واحد الكتاب الاخوان، واحد الكتاب خلاه ليه هاد بونديدرات، خلاه له واحد الكتاب. داك الكتاب اش كيقول؟ يعني لا فرق بين اعجمي وعربي. المهم ديال واحد بيض كيهز واحد كحل، المهم يعني واحد من البشرة البيضاء، يعني قال له شوف حنا اعراق وكذا، ما كاينش الفرق بين انا احسن منك ولا انت احسن مني. وقال له هذا الكتاب هذا خليته لك باش تستافد منه. المهم خونا دار ليه ديك الضحكة ديال الاشرار الاخوان، دار ديك الضحكة ديالها، قال له مزيان مزيان دابا نقراه، دابا نقراه من بعد غادي نقراه. قال له الا بغيتي انا عطيته لك هديه، الا بغيتي تقراه. شدو رمى داك الكتاب. شوف خونا شنو غيدير الاخوان هذا الشيطان هذا. شوف الاخوان، خير يعني خير تعمل شر تلاقي. شوف شنو غيوقع الاخوان. قال له اجي انت راه بغيتك هنايا. شوف شنو دار له، خربق له الامور كاملة الاخوان. قال له هذاك الكتاب اللي كنتي عطيتيه ذاك الكتاب هو تسبب له في كسيده في الطوموبيل. قال له عطيتي واحد الكتاب. قال له راه تسبب خدام بنيتو، انت ها هو سمح في ال poste ديالو. شنو غيدير الاخوان؟ غيمشي عنده للدار ديالو. قال له جيتي عندي علاش جيتي؟ ياك ما جاي البوليس والبوليس؟ قال له جي غنشوفك انايا. جاب له واحد القرعة ديال كوكا وجاب له واحد الهدية معاه. المهم قال له يلا دخل. جا دخل الاخوان. شوفوا معايا ال plan كيفاش غيسهل الاخوان، بارطاجوا المتابعة الاخوان. انا كندير هاد الفيديوهات حبا في هادشي هذا ديال صناعة المحتوى. انا ما كنربح حتى شي حاجة من هادشي. لا بغيتو بارطاجوا المتابعة لا من عندكم، ما بغيتوش ديروا partage ما تيبقى الراي ديالكم الاخوان. واللي قال commentaire يقول commentaire زوين، حيت انا ما كندخلش الفيديوهات اخرين ونبقى نسب الناس وانا ما كنعرفهمش. المهم شنو دار خونا؟ طلع باللي فعلا ها كيمثل، ما كاين لا كسيده لا والو. خدا منه الكتاب، قال له شوف انت راه من النهار الاول انا ما عجبتينيش، ما عجبتينيش، بغيت داك ال poste ديالك، بغيتك ما تبقاش في داك ال poste ديالك. قال له علاش انا شنو درت لك انايا؟ علاش بغيتي تحيدني من داك ال poste؟ انا ناوي معاك على الخير، وريتك الخدمة وكذا ورحبت بك الشركة، وانت جيتي ورميتي لي السوارت لتحت النهار الاول وكذا. قال له شوف انا نهار شفتك ما حملتكش. هذا البوراس هذا قال هاد بونديدرات، قال له انا نهار شفتك ما حملتكش، ما بقيتش حاملك، ما باغيش نشوفك. يلا شوفوا الاخوان، بنادم كيكرهك من إيه، هو عا شافك يعني صافي ما حملكش من النهار الاول، ما حملكش، ما كيعرف عليك لا قلبك ابيض ولا كذا. هادشي قلت لكم يا اخوان، اللي قلبه ابيض زيادة على اللزوم يحاول شوية يقصح قلبه مع شي ناس، مع شي ناس ماشي مع كل شيء، حيت لا بيضتي قلبك معاهم راه غيطلعوا فوق راسك. كي هادشي اللي دار هاد خونا هذا. ولكن هاد خونا ذكي، هاد بونديدراس هذا عارف اش كيدير هو. قال له شوف بغيتيني نتنازل لك على القضية اللي رافع عليك في المحكمة، خرج من الخدمة ديالك، عطيني poste ديالك. يعني بغاة يخرج من الخدمة. قال له والله لا كانت لك. قال له صافي تسنى المحكمة شنو غيديروا لك. خونا مشى غيهز عاوتاني داك الكتاب، ها هو كيكب في كوكا باش يشرب ويهز داك الهدية اللي عطاه. الهدية اللي عطاه، بدا كيحل ديك الهدية. الاخوان، شنو غيلقى في نظركم في ديك الهديه؟ كاين اللي غيقول لك راه هذيك داير له الصناطه، كاين اللي يقول لك راه داير له كتاب، كاين اللي يقول لك عطاه الفلوس. لا، هو كتاب فعلا، كتاب ديال العداله، خصو يقرا على العداله. قال له قرا على العداله، ولكن فاش غيحل الكتاب غيلقى جهاز ديال التصنت الاخوان، باللي هادشي كامل كان كيتسجل، كاع ديك الهضرة اللي كان كيقول لي باللي انا راه كذبت عليك وكذا. شوية كيحل الباب كيلقى البوليس داخلين عنده، البوليس كيدقوا عليها الاخوان.